سير اختي بحالك، الله يرحم لك الوالدين. لا ما سيري ما بغيتش نبيع لك، انا ما بغيتش نبيع لك. شي الميكرووات دابا وتبدي شنو الميكرووات؟ كنقطعوا دابا وما بغاش يجي عندك. الله خويا منير، مرحبا بك اخويا. كم جميلة قبل الافطار، انك غني على التعريف خويا. تحدث لنا اكثر على الريب واللبن والحليب اخويا. كيفاش اخويا هادشي هذا كيفاش كدير له اخويا؟ كيفاش كتوجدوا في شهر رمضان؟ خويا الاقبال تيكون كثير في رمضان، تحاول تخدم من 12 النهار حتى 4 الصباح وانت خدام على حساب الريب باش ما يطلعش شي qualité عيانه. اكيد، حيت الريب دابا تيلعب واحد الدور كبير، لما بحال الدري الصغير تتبقى مقابلو، ضروري تبقى مقابلو، ضروري تبقى مقابلو. الريب دابا تتعطيه كاين يقدر يروب لك على 6 سوايع، 7 سوايع، 8 سوايع على حسب الوقت والجودة ديال الريب. اكيد الجودة دابا ديال الريب، كاين دابا هذا الريب هذا تنخدم انا 15 درهم اختي، تنخدم سنطره حليب ديال البقر. حليب ديال البقر ما كاينش، ناقص حليب ديال البقر، لا حليب ديال سنطره الريب. سبق السيد ونشوفوا. تعال اختي. يعني كتخدم اخويا بالحليب ديال البقر ياك؟ لا ديال السنطره. ديال السنطره. علاش ديال البقر اخويا؟ قليل قليل شوية، قليل ومع الجو هذا دابا ملي تيكون سخون. سليم الصيد دير اخويا ذاك الرايب اللي وصاك عليه حميد. واش رايب اخويا هذا؟ رايب اختي. شو شوية جاري ماشي قطعتي سمعه صافي قطعتي. هذا هو اللي كاين اختي. لا لا اللبن نكملوا. الرايب موصيك عليه حميد. خويا بالنسبة للحليب قلت لي ما كتخدموش ديال السنطره. خويا راه الاذان ما بقى لي والو خويا، انا دابا راه الاذان ما بقى لي والو حتى دابا ما بقى لنا والو، حنا راه داخلين مع السيد في الساعة نسولو غادي نمشيو. راه حتى حنا راه تابعنا. بغا نقول ليه قطع اخا واش موصينا شي حاجة. pause اخويا pause. كما قول السيد اخويا شنو؟ شكون حميد اخويا؟ حميد قال لك الرايب تخلي لي حامض. تخليه لي حامض. زيد شكون هاد حميد؟ حميد اصاحبي انا راه ديما تيتقدم من عندك، حتى اللي كاين هنا. ولا جيت الله يرحم، ما تقيسينيش الله يرحم باك، ما تقيسينيش راه داوي مع السيد. تي اش وصلك ليا دابا؟ بنوبه واحد شوية مع السيد. خليني نتقدى انايا وهضر خويا. راه المغرب اخويا غادي يدوي. حميد اصاحبي كاين يقول لي حميد الرايب اللي تخزنوا لك تتخزنوا ليه لداخل، وراه كيبيع الرايب مسوس وكيبيع الرايب حميد. انا الرايب شكون هاد حميد؟ قال لي يقول لي حميد راه انت هو اللي كاين هنا، انت اللي حدا الشوطي. حنا بغينا نمشيو حتى حنا بغينا نمشيو خويا. ساليت ساليت خويا شحال صاحبي ساليت. شتي دابا شتي الميكرووات دابا وتبدي شنو الميكرووات اصاحبي وتتبيع ليه الريب ما عرفتش شنو تيدير به هو. حتى خلينا راه السلعة مخلص فيها صاحبي، راه السلعة مخلص فيها. راه السلعة مخلص فيها صاحبي. شكون هذا حميد؟ حميد ما عرفتش شنو تيضرب قرقوبيل وما عرفتش شنو قال لك تتخلي لي داكشي حامض. خويا غنكملوا. سير اصاحبي الحميد اللي تيضرب القرقوبي. غنكملوا انا مزوج ماشي. سمحي لي اختي، سير قلب على هذا حميد اللي تيضرب القرقوبي، سير قلب عليه. كنقطعوا دابا وما بغاش يجي عندك. غنكملوا هضرنا راه مقطوع دابا، خصنا نلوحوا البرنامج. وانت دابا بان دابا الناس بغات تبان لي قدام الميكرو. لا خليتي نكملوا انا كمل لي دابا مع خليتي تكمل لي. سير طلق اخو طلق. صار رجع لها فلوس، رجع لها فلوس، صار رجع لها فلوس. رجع فلوس. كمل لي انا الجبن. تمشي بحالك. كمل لي الجبن انا باش نمشي واخا شنو. والله ما غنكمل حتى حاجة. تمشي بحالك. رجع لي دابا فلوس وسير بحالك. الله يرحم لك على الوالد. كمل لي الثمن ديال الجنب دابا راه باقي لنا الجبن ونمشي. 80 درهم الكيلو. ما بقاش عندي اختي الريب. ساليت. وساليت. ما خديتوش من عنده انا خدام. ساليت. فين هو اللي خدا عندي؟ سيري بحالك. الولد راه تيعبر. ساليت هو راه ساليت الرب. كمل لي يا خويا الريب الله يحفظك منير الله يرحم الوالد. سير كملوا نمشيو. نمشيو. منير كمل لي باش نبداو. صافي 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 سيري. لا سيري خلي سيدي ايوب نهضروا معاك. كتبيعوا الليترو دابا اللبن ما كاينش. تتكمل معاهم تتكمل معاهم غادي نشرح لك، نعطيك واحد mot de passe غادي تعرفوا. سير قول لي ال mot de passe. ما تقلق ما والو دابا. قاطع سبحان الله قاطع. السيد دابا تتبيع وتشري معاه شي امانه. قال لي سير عندو قول لي سميتو راه غادي يعرفها. شنو بينك وبينه؟ شنو بينك وبينه؟ قال لي راه غادي. سير اخو الله يرحم لك الوالدين لما سير بحالك. ترجع عندك. سير بحالك. سير وجا ما قدرتش تقول لي قدام. سير الله يسهل. سير اخو باش نمشيو حنا نمشيو. انا غنتسناك انا غنتسناك. انا شنو ديال العيب سمعتي مني انا؟ وانت سير اختي بحالك الله يرحم لك الوالدين لما سيري بحالك. اللبن اخو قول لي اللبن وخا. ما عنديش، ما بغيتش نبيع لك، انا ما بغيتش نبيع لك وما عنديش. ساليت وساليت. ساليت الرب الهالي سالي، سيري بحالك مصيبك عليك. راك عارف اخويا منير، الله يحفظك قول لي اللبن شحال كتبيعوا لتر ولا؟ سير اختي الله يحفظك، سير الله يحفظك، وسيري الله يحفظك، سير اختي بحالك، غتمشي بحالك وسيري بحالك. لا ردي البرنامج. سير اختي بحالك. منير خويا بالنسبة للبن اخويا شحال لتر دابا؟ غنضرب هاد والله حتى غنضرب. وا منير سي محمد صاحبي صافي سيري بحالك. صاحبي الكاميرا خفيه، الكاميرا. الكاميرا خفيه، اسمح لي بزاف. منير كلمة والله غنضرب. ما هاد الماركة هذه هي اللي تطلع الدم. شو الكلمة اللي غادي نهضر؟ الماركة هذه هي اللي سمحوا لنا اخوان، سمحوا لنا على الضجة هذه. بغينا قالوا لنا راه تيتقلق، قالوا لنا تيتقلق، اختارينا باش نجيو عندك في رمضان. شي كلمة اش تقول؟ واسمح لينا بزاف. واش نقول لك، هذه هي الماركة اللي تطلع والله تنضربها. عصبتني. تحياتي لوليدات النهضة كاملين، احسن ريف في النهضة وفي خريبكه. مرحبا بكم عندنا الريف. الموقع حي النهضة en face مع الاسكا قدام جولداون. الريب الحامض ديال حميد ما كاينش. لا ما كاينش ديال حميد، سيري بحالك. الريب ولا لا؟ دابا غتبيع الريب ولا ما تبيعوش؟ سيري. سيري. لينا.